مغدورة، الشبعة من الجوع والجيب مفدوع، الشبعة من الجوع والجيب مفدوع، والحق مرفوع والنظر مخدوع، الخط ممنوع والصبر فوق الصبر بقلوبنا مصنوع، والجهل حد فينا الخطوة وفرض الرجوع. رسم يا الحرف، رسم يا الحرف هاد المعمورة المقهورة، رسم يا الحرف هاد المعمورة المقهورة، خشبة على خشبة مساندة، والعقل ده في الملاجة والمعاندة، ها عيشة زاندة، ها ضماير راكدة، عيان شاهدة، ها عيون ساردة، قلوب عاقدة، ها المحنة لسوالفها شادة، مركبة نية حقدة. رسم يا الحرف، رسم يا الحرف هاد السبورة المحدورة، فيها الحرف بلا شكل، في التفسير مل، معنى بلا حبل، أرض بلا جبل، غدا بلا قبل، لغز بلا حل، وقريص النحل بلا عسل. رسم يا الحرف، رسم يا الحرف هاد الوجوه المغرورة، رسم يا الحرف هاد الوجوه المغرورة، تعلى على الأقوام، تبيع في الأحلام وتقمع الأحلام وتقمع الأقلام، تصنع تخمام الفوق حمام، رمز السلام ولوطة زحام وكتر الكلام. رسم يا الحرف.